السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعينا الأوفياء زبائننا الكرام، إن شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى ألف خير. اليوم promotion قوة قوة، بسم الله وما شاء الله. تكتف ريشة وفي ال rideau، السعر قوة والسلعة هبال كالعادة والعوايد عند راحي، أحسن جودة بأقل الأسعار. تفريشة وزوج مخايد تغلف ال 30، الخياطة و la finition بسم الله وما شاء الله، ب les quatre côtés بسم الله ما شاء الله مخدومة، la finition تاعها هبال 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 كيما راكم تشوفوا متتبعين. OK les quatre côtés، ها ب les quatre côtés التفريشه، ها بسم الله المخدة وين تشوف حاجة ما شاء الله. وال tissu غسلي وعاودي عاوني، ماهوش tissu تاع drap ولا حاجة، complet tissu واحد، حاجة ما شاء الله بسم الله وما شاء الله. هذا الموديل خدمناه كملنا وعاودنا جبنا لكم منه. ال prix تاعو 100,000، 100,000 تفريشه وزوج مخاد ب100,000، ووفرنا لكم ال deux panneaux تاعهم متوفر بستة les couleurs هبال، حطنا les couleurs بسم الله وما شاء الله. هذه تفريشه و les panneaux على حسابها، جبت تدير نزلنا les couleurs، ال vert، ها البيج راهي مفرشه، ها ال bleu تاعها، ال marron، normal normal نحط les panneaux عادي، ال marron، ال gris، زدنا les couleurs زيد، راه مازالنا grenat، راه مازال ال grenat، راه كاينه كمية ما شاء الله، وال grenat ستة les couleurs تفريشه زوج مخاد ب100,000، الكمية كاينه ما شاء الله، ووفرنا لكم على حسابو les panneaux، les panneaux بسم الله وما شاء الله. ها un panneau شوفوا في العراض في الشابين فتحتو بسم الله وما شاء الله. ها هذا غير un panneau واحد، deux panneaux كيما هكا، كي تدو التفريشه اللي يدو التفريشه وزوج مخايد مع les panneaux، نحسب لكم les panneaux وحدهم 150. ها deux panneaux ب 150، تدي زوج تفريشات ب 100 100 200,000، وهاي ليك un panneau يولي 150 تولي لك 350، وراكي عمرتي صالو بسم الله وما شاء الله. والخدمة و la finition غير الهبال غير الهبال بسم الله وما شاء الله. زدنا le panneau الزوج، زدنا ال panneau الزوج، ها الخدمة والمصداقيه عند رحيم بسم الله وما شاء الله. هاي هاك كيما راكم تشوفوا، ها في العراض، ها في العراض deux panneaux في العراض تغطي لك الطاقة ما شاء الله. ال prix تاعو هذا 150، les couleurs كاين كاع كيما التفريشه كيما ال deux panneaux. ها تدو على راحة رواحكم، وسمحوا لنا جماعة التوصيل parce que راه عندنا شوية ضغط، يعني كاين بعض الناس اللي راسلونا وما لحقناش بنجاوبوا عليهم، ما باش سمحوا لنا ال maximum، بصح بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله رانا نلحقوا لكم، الصبروا برك باذن الله، باذن الله رانا بدينا جديد في هذا الامر، وبشويه ونولفوا ان شاء الله ونولوا في اسرع وقت. جزكم متتبعينا لل couettes، وفرنا لكم ال couettes قوة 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 بسم الله وما شاء الله. couette فيكتوريا وفرناها لكم في ال une place هذه المرة، في ال deux places دخلت وفي ال une place، في ال une place couette فيكتوريا مطرحه la finition قوة بالمخده تاعها في ال une place 240، و couette في ال deux places 300 300,000، و les couleurs كامل راهم متوفرين بسم الله وما شاء الله. ولحقناكم الله خير بسم الله وما شاء الله. هاي couette في ال deux places بزوج مخايط تطراح ما نهضروش، tissu ما نهضروش، ها هاي السلعة تهضر روحها، هاي بسم الله وما شاء الله. هاي التطراح تاعها قوة قوة قوة. هاي كي تجي المحل وقلبي على راحة روحك. ال prix تاعها هذه ال couette للخطره promo كنا دايرين لكم حتى 300 280، هذه المرة 260 260,000. ما تنساوش متتبعينا دعمونا بال partage maximum، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.